الحلقة استوت وبقت جاهزة مع الإعلامية اللبقة لانا الجندي. بطبخ كتير طيب بس ما عندي وقت. شو محضرة أشياء هيئتها كتير طيبة. ليلى عندي بالبيت حصريا على وياك.